أنا أفتي تمور ديال الجزائر تفطر الصائم في رمضان، يعني صيامه باطل. التمور الجزائرية حرام. لو وجدت التمر الإسرائيلي والتمر الجزائري سأقتني، سأشتري، سأفطر على التمر اليهودي. هذا العبد الضعيف إذا وجدت، بلا ما تفتي لي الدولة المغربية ولا وزارة الصحة المغربية وبلا سرطان وبلا هم يحزنون، إذا وجدت التمر ديال اليهود والتمر ديال شنقريحة غادي نشري التمر ديال اليهود. التعاون مع إسرائيل أخف ضررا من التعاون معكم. إذا وجدت جنبا إلى جنب التمر الإسرائيلي والتمر الجزائري سأشتري التمر الإسرائيلي. وأعي ما أقول وأقولها بكامل قواي العقلية. أناشد كل مغربي وكل مغربية ألا تشتروا التمر الجزائري. أناشدكم الله لا تشتروا التمر الجزائري. واللي جبرتوه دخل شي صندوق خليوه له في يدو يعطيه لولادو ياكل.